القراءة التي أفضلها أكثر رغم أنها ليست تلك التي تشيع عند القارئ أكثر، وهي القراءة النفسية الروحانية التي لها بالتراث الصوفي صلة وثيقة. هذه القراءة اعتمدتها في كتابي نقص عقل ودين، وفي كتابي الصادر في مكتوب الفرنسية والصادر في فرنسا عن ألبان ميشيل سنة 2007 لو كورون ريسك دو لا بسيكاناليز. هذه القراءة تهتم بالأبعاد الروحانية في النص الديني. لن أدخل في التفاصيل ربما نعود إليها في النقاش، ولكنها تضع الإنسان في علاقة مع الله في إطار علاقة فردية إيمانية تجعل موقع الإنسان في الكون وآلامه وتساؤلاته وحيرته إزاء سؤالين لا يمكن أن يجيب عنهما إجابة قطعية شاء أم أبى، وهما من أين أتيت وإلى أين أمشي، تجعل هذه القراءة هذه الحيرة حيرة قلبية، وتجعل الجواب عنها كاملا في ضرب من ضروب البحث في أعماق الذات والضرب على غير هدى إلى حين لقاء يعبر عنه كل واحد بطريقته. عبر عنه الغزالي بنور قذفه الله في صدره، أعبر عنه في كتابي الجديد بكلمة شوق، الكتاب الجديد يحمل عنوان شوق. المهم أن هذه القراءة الصوفية الروحانية النفسية التي لها بالتحليل النفسي علاقة وثيقة، ولست فاتحة في هذا المجال ولست مبتدعة، فقد سبقنا كما سبقونا في كل شيء، سبقنا الغربيون إلى ذلك ابتداء من دولتو إلى بريبرمان إلى ماري بالمغانس وسواهم ممن صلحوا بين أعماق الإنسان النفسية والمجال الروحاني في الدين، ممن حاولوا أن يجدوا انطلاقا من النصوص الدينية راحة واطمئنانا، على أساس أن ما يسعى إليه التحليل النفسي وما يسعى إليه الدين في نهاية الأمر هو تحقيق سعادة الفرد. فلا خير في دين وفي طقوس لا تحقق للإنسان الاطمئنان، لا خير في طقوس لا تجعل الإنسان يحب الآخر، لا خير في طقوس لا تجعل الإنسان يقبل الاختلاف، لا خير في طقوس تجعل المرأة يجد سعادة في إلحاق الأذى بالآخر وفي التصور أنه يكتسب الحقيقة المطلقة وأنه يتكلم باسم الله تعالى. هناك إشكال في هذه الطقوس، وفي الكتاب الجديد توضيح للفرق بين مفهومي الإسلام القائم على هذا التطبيق الظاهر للطقوس والإيمان القائم على الاطمئنان القلبي الروحاني، مما وضحه المتصوفة أحسن الأولى. إذا كما قلت لكم في البداية لن أدخل في التفاصيل وفي الأمثلة، فهذا ليس مجالها لأننا في إطار ثقافي يعني من خصوصياته الإشارة الشائعة أو العامة إلى القضايا. في نهاية الأمر كانت لي التجربة اللغوية التي لم أصل من خلالها إلى نتيجة، وقد أكتب مرات أخرى في هذه التجربة اللغوية لأبين هذا التعدد الكامن بالقوة في النص القرآني، ولكن في نهاية الأمر يبقى دائما السؤال: ما هو المعنى الأصح؟ ما هو المعنى الحقيقي؟ ودائما يقلق الناس عندما أقول لهم أن هذا المعنى الحقيقي لا يعرفه أحد إلا الله تعالى. يقلقون لأن هذه الكلمة تذكرهم بحدودهم البشرية، تذكرهم بأنهم في علاقتهم بالكون إنما لا يتعاملون مع المواضيع وإنما مع ذواتهم. فعندما أنظر إلى هذه الكأس وأتحدث عنها فإني في الحقيقة أتحدث عن نظرتي للكأس وليس عن الكأس، وكل واحد منكم يتحدث عن نظرته للكأس. أما الكأس في ذاتها فهي من شيء مفترض، هي ما يسميه كانت الفيلسوف كانت لا شوز اون سوا، الشيء في ذاته الذي لا يعرفه أحد. نفس الشيء بالنسبة للقراءة التاريخية، لا يمكن أن تودي بنا إلى نتيجة الاطمئنان والراحة، تظل دائما تساؤلات فكرية. إذ يمكن لقائل أن يقول: لماذا لم يلغى الرق منذ مجيء الإسلام؟ يمكن أن يقدم تفاسير متعددة: الإطار التاريخي، الظروف، إلغاء الرق كان من شأنه أن يؤدي إلى تحويرات اجتماعية لا تحتملها المرحلة إلى آخره. ولكن في نهاية الأمر يظل دائما السؤال: ولماذا لا نعود إلى الرق اليوم؟ كما يقول بعض المنتمين إلى بعض التيارات الإيديولوجية، بعضهم يقول: نعم القرآن لم يلغي الرق، إذا نعود إلى الرق. وحتى من تونس هناك أشخاص قالوا هذا وصادقوا علي أنهم أرادوا أن يبحثوا، حقيقة لا نلومهم، هم يبحثون عن تناسق كامل لمنظومتهم. أما إذا بدأنا بالنقاش
النقاش التاريخي ونقول الرق ألغي لسبب كذا وكذا وكذا، فيمكن أن نطور هذه الفكرة ونطبقها على أشياء أخرى. نفس ما نتصوره من حيرة وقلق وفزع وعنف لمن قد قيل لهم في القرن الثاني للهجرة يجب أن نلغي الرق لأن مقاصد القرآن هي المساواة بين الناس، قد يضحكون منك أو يتهمونك بشتى التهم. يمكن أن يحصل في القرن العشرين عندما يقول شخص ما مثلا، وليست هذه من دعواتي الأساسية، يمكن أن نساوي في الميراث بين الرجل والمرأة لأن الله تعالى خلقهما متساويين. فيمكن أن يكون نفس التصور التاريخي شائعا قابلا للتطبيق في أي مرحلة من المراحل. إذا التصور التاريخي أو القراءة التاريخية هي أيضا تبقى مفتوحة، أما القراءة الوحيدة التي تؤدي إلى نتائج ثابتة ولكنها ليست نتائج مطلقة، يعني ليست نتائج جماعية وإنما نتائج فردية خصوصية، فهي الدعوة إلى التجربة الروحانية. المشكل أننا في جلدنا نخشى هذه التجربة الروحانية، نريد شخصا وسيطا يقدم لنا وهما للاطمئنان الزائف، يقول لك إذا فعلت كذا وقلت كذا عندما تدخل السوق برجلك اليمنى وتصرفت بهذه الطريقة فأنت ستدخل الجنة. لماذا؟ قلت يوسف أقلق بعض الناس لأنك تقول لهم أن ذلك الشخص ليس ممن سيضمن لك الجنة باعتباره لا يضمنها لنفسه. هذه الجملة التي تقال جملة بسيطة ولكنها تجعل كل واحد منا إزاء قلقه الخاص، لكن نهاية الأمر لا أحد يستطيع أن يجيبني، لا أحد يستطيع أن يقدم لي الحقيقة. أين هي الحقيقة؟ أجدها في نفسي وفي علاقتي الخاصة الفريدة، في تجربتي المختلفة عن تجربة أي واحد فينا، لأني أعتقد كما يعتقد الفلاسفة الروحانيون الكبار، وأنا أحاول أن أتتلمذ لكثير منهم وأقرأ كثيرا لهم وأحاول حتى أن أعيش تجاربهم في حياتي. أعتقد أنه مثلما كنا في بصماتنا مختلفين فردا عن الآخر رغم عاداتنا ووفرة عاداتنا، أعتقد أن علاقتنا بالله فريدة مختلفة من شخص إلى آخر، وأنه صحيح الطريق صعبة وعسيرة، ولكن الوصول أو الشوق إلى الوصول، لأن الوصول النهائي لا يكون أبدا، هو من أمتع ما يمكن أن يحققه الإنسان في حياته، ومن أمتع ما يمكن أن ينشئ للمرء اطمئنانا. في نهاية الأمر هذا كلام نعم قد لا تجدونه مباشرة في كتاباتي وقد تجدون بعضه. أريد أن أؤكد ربما 3 أو 4 أفكار أساسية أجدها دائما تشد كل ما أقوله. الفكرة الأولى هي نسبية القراءات البشرية للرصيد. أعرف أنها فكرة تطبق. اليوم في حواري مع أحد الشباب في الإنترنت قال لي تقولين دائما ما يقوله الرازي يلزم الرازي وما يقوله ابن خلدون يلزم ابن خلدون إلى آخره، إذا ماذا نفعل؟ قلت له بكل بساطة شئت أم أبيت هذه هي طبيعة الكون، هذا هو طبيعة انشطارنا كما يسميه علماء النفس، ولا أدخل في هذه التفاصيل الدقيقة، انشطارنا بين الذات والموضوع. هذه طبيعة الحقيقة التي لا يمكن أن نتحصل عليها أبدا. لسوء الحظ القراءات دائما نسبية وتظل دائما منفتحة على إمكانات أخرى للقراءة. كيف تفرض قراءة ما؟ بالقوة. القوة لها مجالات متعددة، قد تكون قوة المؤسسة، قوة الدولة، وقد تكون قوة السيف، لا يهم. المهم وعي الإنسان بأن قراءته نسبية. كثيرا ما قيل لي في نهاية الأمر أنت تقولين القراءات نسبية، لا قراءتك أنت أيضا نسبية. أقول له طبعا قراءتي نسبية، قراءتي أيضا نسبية، كلنا ندرج بفرق نسبية. فرق بين من يقرأ ويعرف أن قراءته نسبية